خير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بغيتكم تمشيو معايا، ماشي تشاركوا معايا، تمشيو معايا ان شاء الله. بغيت ناخذ شويه ديال الثوب باش نخدم به، وواحد المحل يعني ماشي نشكروا لكم، ولكن ان شاء الله حيت غادي تمشيو لعنده وغادي تشوفوا الكاليتي اللي عنده تبارك الله ما شاء الله غزاله وزوينه، وهي اللي كاع باش نخدم انا في المحل ديالي وتنصح بها ديما الكليان ديالي تيمشيو عنده، وما عمر شي وحده تشكات من لا من كاليتي الثوب ولا حتى شي حاجه. تبغيو تمشيو معايا يلاه معايا ومرحبا بكم. ان شاء الله يكون هذا الفيديو ان شاء الله خفيف ظريف عليكم. Have you ever met someone you couldn't? هانتوما كما تشوفوا هنايا هذه الهبطه ديال الملاح، الهبطه ديال صحاب الكيلو كما كنقولوا. هانتوما هو راه حدا مول الزيتون. هانتوما البنات، هانتا مول الزيتون هو هذا، ابراهيم هو هذا. هذا هو من عند من انا كناخذ الثوب كنتعامل معاه، الله يعمرها سلعه. هانتوما البنات حنا وصلنا عند ابراهيم اللي عند من انا كناخذ تنتقطع من عنده. السلام عليكم. اهلا خويا منعم، لاباس عليك؟ كي بقيتي مزيان؟ درتي مع الصحه ياك؟ ما ملهي ياك؟ ما جديد هذا؟ هذا الخيط واقيلا عجبته كوطون هذا مزيان. هذا عجبنا شكيله شنو هما هادو اللي كيقطع الدري. تبارك الله. كوليكسيون ديال هاد العام، هذه جديده، هذه باش غنخدموا ان شاء الله العام بزاف ان شاء الله. هانتوما شوفوا البنات تبارك الله، هاد اللوينات فيهم فنين فهمتيني. كاينين هادو شحال هادي ما شاء الله غزالين هاد اللوينات. كدير هذا غزال، هاد اللوينات فنين. هما هادو فيها الكوليكسيون كامله. هانتوما البنات شوفوا كلها كاينها. شحال منعم فيه من اللوينات وشحال في المشكل؟ 65 لون. 65 لون يعني هذا اللون ما كيشبه اللون. يعني دابا هذا فيه اللوينه كامله تقريبا 65 لون، نقول لك 65 رولو تقريبا. 65 رولو تبارك الله. كاين هذا ماشي شحال غزال. هانتوما البنات اللي بغى يدير جليبات، اللي بغى يدير كسيوات، دابا راه الصيف هذا، اللي بغى يتبرد. هانت هذا النمر غزال، هانت شحال غزال هذا فن هذا. كاين البنات اللي تيبغيو هكا الاخواني اللي تيبغيو يديروا كسيوات ولا قوامج ولا شي حاجه، يعني كاينين بزاف الشكل. انا نوريك كاع هي مقتطفين. خويا كاين هادي كاين كلهم شكيلات جداد. هادو كلهم جداد، الموديلات دابا جداد ماشي العام اللي فات، هادو جداد. لا ابراهيم تبارك الله معروف ديما بالجديد ياك اخويا منعم، معروفين ديما نتوما لا غني عن التعريف. ابراهيم تبارك الله ديما كيجيب شي حاجه زوينه وما كايناش في السوق. ونزيد نقول لكم البنات يعني راه الاغلبيه تيكونوا ديما عند ابراهيم وتيجيو من لهنايا تياخذوا من عنده الثوب. هانتوما البنات هادو الثوب اللي تيجي مطروز من التحتاني ياك اخويا منعم، هادو دو بياس. هانتوما اللي كيجي واحد الموديل تيجي من هنايا فيه التنبيته ولا هذا تيكون هذا لتحت، هذا جديد وهذا تيكون الفوق. هانت اللي بغاه بوحدو ها هو هذاك خيط حتى هو فيه قال لك 5 اشكال. هانتوما زويون هذا غزال. هانتوما الخضر، هانتوما فيهم اللوينات بزاف كاملين. فيهم تا هما 5 اللي يكونوا اللي تيبغي ياخذو بوحدو ياخذو بوحدو، اللي بغى ياخذو هو التحتاني اللي تيولاو دو بياس راه كاينين. عندك واحد حتى هو تيبدا يمشي مع جوهره ياك؟ ديك جوهره جديده المزوقه. اييه هو هذا.
الدراري بحال اللي شفتو عندي في المحل اللي كنت غلفت بهذاك الغوز. ها انت هو الشكالات ديالو راه فيه نوينات، هذا فلاشوار زويون. بزاف ديال انا كتعطيك فكره على الموضوع وصافي. انت راه فيه اللوانات فيهم شحال من لون؟ هما كيديروا اللوان اللي بغاو، اللوانات فيهم بزاف. بحال دابا مثلا هذا ما ديرلوش هذا البيض تركوا يبان أي. عاد الاخر، تقدر دير له هذا البيض هذا الاخر. شكرا منعم، تبارك الله. منعم عنده اتساع الخاطر وعطينا خاطرنا اليوم وتيورينا حاجه بحاجه. هادو خلاص هذا فيه 5 د الوان. ها انتم البنات هادو فيه قالك 5 كل موديل فيه 5 5 هذا فيه 5 د الوان، فيه 5 د الالوان. هذا فيه 5 د الوان. يعني كل موديل، كل رشمه اولا كل سميه زواقه عنده فيها 5 د الالوان. يعني نتوما عزلوا اي لون بغيتو وماريوه مع اي لون. وها نتوما شوفوا جوهره. ها انت بالنسبه للعيد والعواشر رمضان، كاين اللي تيبغي في رمضان قفيطنات، وفي العيد ان شاء الله تخدميها بالراندا اولا بشي ولا بسفيفه وعقيدات سامبل. هذه دي جوهره غزاله حتى هي فيها اللوينات. فيها تقريبا شي 14 لون. هانتوما باش قلت لكم تجيو عند ابراهيم تبارك الله عنده كل شيء ما شاء الله عليه، وعنده اتساع الخاطر تيعامل الكليان يعني معامله زوينه وما تيضرش، ديما الابتسامه تبارك الله في وجه الكليان، لا هو ولا الدراري اللي معاه. كاينين هادو تا هي جوهرات جديده، هادو هما جداد. ها انتم اللوينات تبارك الله غزاله، واحد تيحنتك في الاخر. واعر بزاف الاشكالات بزاف. زوينين جوهره جديده هي هذه اخر ما كاين، والازمنه مناسبه ياك اخويا منعم؟ مناسبه متناوله للجميع. ها انتم الازمنه الا ما بغاش يجي عند ابراهيم مرحبا بك. انتم اجيو، وانا راه نحط لكم ان شاء الله لادغيس راه هي باينه، نحطها لكم وخلاص. وابراهيم راه معروف، واخا ما نحط لكم حتى شي حاجه راه تبارك الله ابراهيم راه هو غني عند التعريف. كما قالت واحد الكليانه ديالو ها هي واحد الكليانه تبارك الله راه كلشي تبارك الله تيشكر هذا المحل هذا، عندهم اتساع الخاطر بزاف. وشكرا اخويا منعم، وسمح لنا بزاف وان شاء الله نكونوا خفاف ظراف عليكم وعلى المشاهدين ان شاء الله. هانتوما هما واحد التليجه هي هادي خلاص التليجه كما فكرتيني جديده. هادي التليجه تكشيطه غزاله تجي نخوه. هانتوما شوفوا تبارك الله كي دايره غزال، حريره غزال. كاين اللي كيبغيها بالكريب وكاين اللي كيبغيها بلاصو. قال كاين اللي تيبغي الكريب تيكون بوحدو، الثمن لاصو كيبقى، ولكن لاصوا تجي مع الثليجه فنه. هانتوما شوفوا كي دايره البنات فنه، فيها اللوينات فنين حتى هي. هانتوما شوفوا كي دايره، هانتوما كتحمق. تقدري ديري هذه غير جلابه، اللي كيبغي يدير حتى جلابه تحطها، ماشي ضروري يدير لها تكشيطه. داكشي غزال. وان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله، كنا شي عراسيه ولا شي اسبوع عندنا اللي صارت وحشنا هذا الشيء. واخا جيتي شويه في المحل مرون لا واخا مرون المحل واخا هكاك مقبول. شوف راه بعد النوبات الواحد واخا يكون المحل مزوق وهذا راه ما تيكونش الكليان مرتاح، ولكن حنايا عند ابراهيم ديما كنرتاحوا بحال اللي راه حنايا في المحل ديالنا. شكرا اخويا منعم، وسمح لنا بزاف وشكرا بزاف اخويا، سمح لنا بزاف. الله يسهل عليك اخويا منعم، شكرا. You're so complete, so complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon
البنات نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم ويكون في المستوى، ونكون ان شاء الله فتكم شي حوايج ديال الثوب ان شاء الله من عند خويا ابراهيم، ونتمنى بنا يكونوا خفاف ظرافه عليكم، ما نكونوش طولنا عليكم بزاف. واللي اول مره كيشوف القناه ديال دينا اليغونس فنتمنى بانه يفعل الجرس، ونتمنى منكم لي كومونتير وتهلاو في راسكم ان شاء الله في فيديو جديد نتلاقاو. يلا بسلامه وشكرا بزاف على المشاهده. البنات مرحبا بكم عندي في المحل ديالي في دينا اليغون. كنتمنى هاد البيسات ان شاء الله يعجبوكم ونكونوا خفاف ظرف عليكم هذا النهار ان شاء الله مع اختي سلمى. ها هي ان شاء الله تلبس لكم وعطيونا رايكم ومرحبا بكم. شكرا اختي ايمان. يلاه ورينينا البيسات ديالك وهضرينا على كل البيسه. مرحبا اختي سلمى. هذه جليبيه حبيبه ديالي هادشي غزال. هادشي حتى عندك برا موف. دابا غنصوروها برا. هذا حبيبه ديالي بالرنده والتنبات. هادشي غزال. عندي فيها هاد الشوشه هكا الشوشه في الجنيب غزاله وبالكريب دو سوا خلاص. يعني راه البنات كلهم تعرفوا الكريب دو سوا كي داير. هانتي بشوشه بلديه. هانتي كيما تشوفي عندي واحد الموديل يعني عسري. واو هذا واعر. هذا غنلبسو انا ان شاء الله. هانتي هو قفطان. كاين البنات اللي ما تيبغيوش يلبسوا داكشي ثقيل هو جايك بحال شكل لاغو. هانتي كاين هكا وكاين اللي عندها بنيته. هانتي كاين من هكايا في اللوينات. هذا هكايا صغير. وهذا خلاص الا بغيتو تلبسو تلبسي انت لينا. اييه هذه فكره واعره. طب هانتي كي بحال هكذايا. هذه حتى هي روميه غزيوله. ممكن تلبسيها انت وبنيتك. هكذايا غزالين هادو. هانتي شوفي هادو يطلعوا واعرين. نيت لاطاي ديالي ولا طاي ديال لينا. لاطاي ديالك ولا طاي ديال لينا واعره. يعني كاينين اللي تيبغيو ما تنوجدوهم في اللوينات. اللي بغاو عاوتاني يطلبوهم على حسب اللي بغا هو. اللي بغاو من البيع. البيع ولا عنده الثوب بغاني نخيط لهم هكا موديلات مرحبا. يعني اللي بغا هكا ولا هكا مزيانين غزالين. مزيان كتزي. هانتي كيما تشوفي هذه جوهره غزاله. جوهره بالوريضات. هانتي هي كاينه في هذا اللوين وكاينه في هذا اللوين اخر كيما تشوفي. هذا اللون زوين. ها هي يعني مغلفه من التحت. ها هي باينه هنا. شوفي هكذايا واش بغيتي تهزيها. هانتي غزاله. هانتي كاينه هنايا هي في الموف. هي هادي موف. ممكن تهزيها هكايا. اييه تيبغي شي بلاطه. مزيان هادشي زوين. هي كاينه عاوتاني ولكن هي ماشي شويه بلديه. هادي بحال بالنسبه يمكن العيالات. هادي لا حتى البنات تيلبسوهم. زوينه هاد المعلم وفيها حتى هادي الا كانت مثلا شي وحده عندها شي مناسبه قريبه. اييه فيها حتى هي خدمه المعلم. غزاله هادشي زوين. كاين عاوتاني هكايا بالموف سامبل. هكذايا مليح. على حسب اللوينات كل واحد وشنو يعني بغا شنو تيبغي بصح. كل واحد شنو. هانتي تشوفي هذا الخيطان قصور يعني عملي. الا كانت شي وحده معروضه ما تبغيش تجرجر تلبسها كقصيور مع البنه والبنطلون داكشي ولا بغات ديالها. هانتي غزال هكايا. كانت دايره الدره ولا شي حاجه هي وبنتها وكاين في الطويل. فكره زوينه هذه صراحه. يعني كل واحد اللي بغى يلبس القصير واللي بغى يلبس هذه طويل وكاين القصير وكاين ديال البنيته. زوين واعر. تبارك الله عليك ايمن. غلط في القصير هما كاينين هكا موديلات. هذاك نواغ هذا فيه داك هذا يعني مازال وكلهم فيهم السميطات ديالهم. كلهم فيهم السميطات هكا مودرن مصورين مع الطالون كيتصافي دابا تيجي داكشي كلاس. خفيف ظريف. تبارك الله عليك ايمن. ما عندي ما نقول. عندي كتشوفي معنا هادو تكاشط.
هانتيا كاين في الكحل. هادي كاين عاوتاني ديال الفاسي، ديك الموديل اللي كاين ديما اللي كاين خضر والاحمر. دابا واجد هاد الباج، عاد ان شاء الله غادي نوجدوا الخضر زوينه. وكاين هادي هكايا، هادو اللي تيبغيو يلبسوا التكاشط يعني اللي كيكون دو بياس. اي هذا قطر عاوتاني بروكال منبت، وفيه التحتاني ديالو. اي ها هو التحتاني ديالو. وكاينين هكايا عاوتاني ديال الموبرا، هانتي كيما تشوفي معانا، هانتي هادو قفيطنات. كلهم طوال هادو. اها من هادي غزالين. تيجي ديال الحوته على حسب. زوين هادشي. هانتو كاينين جليبات. جليبات غنديروا لهم ان شاء الله فيديو بوحدو. دابا حنا نوريوهم غير موديل شنو كاين باش يعرفوا شنو كاين. الجليبه عصريه. هادشي ناضي نص نص. اييه نص نص ناضي. كاين جلالب ان شاء الله جداد اخرين، وكاينين بزاف ان شاء الله اللي يعجبكم. مازال الخير الخدام كما تنقولوا ان شاء الله. ومرحبا بكم. ربي يخليك ايمن. لا لا مرحبا. يخطيك. شكرا حبيبه ديالي. مرحبا زين. شكرا بزاف. الله يكثر بك. البنات على كاب لقيت عندها غير زهر غزال، وقال لك عندها لي طاي وعندها لي موديل. بالحق دابا لقيت غير هذا الموديل صراحه الله حمقني، قلت والله تنشاركو معكم. شوفوا هذا الريش اللي عندها في الجنب شحال غزال، واعر واعر، وماشي ديالي وراه جا قدي. واخا انا طايه زعما صغيره 36، راه قال لك عندها لي طاي كاملين، يعني من 36 حتى ل 44. شوفوا على موديل فيه جاني غزال مع اللبسه ديالي. هانتوما سروال كحل، وهذا جا فن بحال ديالي. صافي ايمان غنديه. هانتوما البنات اللي بغات تقولها الايمان راه عندها قالك لي موديل، وعندها حتى لي طاي، وعندها حتى لي كولور. ياك كاين لي كولور، كاين موجود كاين لي كولور. هانتوما مرحبا بكم عند ايمان. مرحبا والف مرحبا. اللي جا من جهه السلامه كامل مرحبا بك. ربي يخليك ايمان. شكرا.
على خير. جيتكم في فيديو جديد تيتعلق كيفاش تشدي القياس. يعني الاغلبيه ديال الناس كاينين ما تيعرفش يشد القياس، يكون برا او لا تيكون في مدينه اخرى وباغي يصيفط الخياط ديالو وما تعرفش يشدو. وكاينين الناس اللي باغيين يتعلموا الخياطه، تنوريكم كيفاش ديري تشدي القياس بطريقه سهله وزوينه، وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ونقولوا بسم الله، نبداو على بركه الله. بعد قبل ما نبداو نقولوا اللهم صل عليك رسول الله. بسم الله. هذا اسمه السنتيم. يعني كاين اللي كيعرفوا، كاين اللي ما تيعرفوش. يقولوا ايمان واش كاين شي واحد دابا ما تعرفش السنتيم؟ كاينين اللي ما عندوش غرض بالخياطه. يعني كيبدا من 1 حتى ل 50 سنتيم. يعني الثوب بحال دابا تنقولوا متر و50، الا تسمعي متر و50 يعني هي هذا طوله ديال السنتيم. يعني انت كما تشوفي ها هو تيكمل ب 150، يعني هو هذا السنتيم. بحيث كنجيو نشدو القياس ديما كنشدوه من لهنايا، يعني من الراس باش تشدي. تتكون بحال دابا هذه هي السيده اولا هذه هي الشخص اللي غنشدو له القياس، هو هذا مثلا. يعني فاش تشدي من لهنايا من هذا الراس هذا وتمشي للكتاف لي سيبول من لهنايا. يعني حيت تشدي القياس تمشي من العظم يعني كي بحال تنقولوا حنايا العظم عندنا من لهنايا وعندنا العظم من هنايا. يعني حيت تقيسي هكايا تلقاي عندك هذه ما هنا وهذه ما هنا، يعني هادو هما من الكتاف. يعني كتشدي كي بحال هكا وتشدي القياس ديالك من لهنايا لهنا. مثلا هاد المانكه عندها 40 هي في لي زيبول ديالها كامل. حنا فاش نجيو نخدموا ما غاديش تشدي في الثوب وتكتبي ديري 40، حنا هاد 40 تنشدوها تنقسموها على جوج هكا تعطيك يعني 20. يعني هي اللي تتقيدي، ما تتقيديش 40 كامله. هنايا بغينا نشرح لكم كيفاش هو القياس. يعني هنايا القياس هو هذا. يعني هنايا تنكتبوا هنايا الكتاف هما هادو حنا تنرمزوا لهم بال. وهنايا الربع هو تنكتبوا 1/4. وهنايا الحوض اللي هو الباسان يعني هو بي. الحزام هو سي. وهنايا الطول ال. وهنايا الكمام هو ام. هنايا هما فاش تنقيدوا هنايا كل واحد شحال عنده، شحال القياسات عنده هكايا تنكتبوا بحال هذا الشكل هكايا. يعني انا كما سبق لي وقلت لكم يعني هاد السيده هاد المانكه هذه عندها 40، قلنا حنا ما غاديش نكتبوا 40، يعني مجرد نكتبوا 20. علاش ايما نكتبوا 20؟ يتلحقاش حنايا في القياس كامل ديال الجلابه كنخدموه يلاه بالربع. يعني ما يمكنلكش تحطي الجلابه ولا الثوب تحطيه نيشان هكايا. يعني الربع هو باش نخدمو. من بعد ان شاء الله فيديوهات جداد ان شاء الله باش نشرح لكم كيفاش ديروا تفصلوا، وندير لكم شي فيديو كي ديري تفصلي وغادي نشرح لكم حاجه بحاجه. يعني نتوما ركزوا معايا غير في القياس هو الاول. يعني القياس هو علاش تطلع الجلابه اولا قفطان اولا اي حاجه باش ان شاء الله تجيكم هي هذيك. يعني هنايا غادي نكتبوا القياس اللي لقينا عندها 20 ماشي 40. دابا ان شاء الله غادي نجيو للربع. الربع حيت كنشدوه بحال هكا السنتيم، وديما عندنا من هنا الراس هو اللي كنشدوه. تنجيو لهنايا السيده تنشدو لها بحال هذا الشكل هكذايا تندورو هكا كله عليها. وشنو كنديروا؟ تنشدو هنايا وتنديروا اليد ديالنا بحال هكا تنجيبوها هنايا في الوسط الصدر ديالها بحال هكايا. علاش كنديروها؟ باش نديروها باش تجي شويه مفضفضه واسعه، ما تجيهاش مزيره. يعني بحال دابا هكايا. يعني هذا هو القياس ديالها. هانتوما كما تشوفوا معايا هانتوما. يعني هو هذا. وتا هذا عوض ما غادي نديروه على جوج، لا غادي نقسموه على 4. لحقاش شنو تنقولوا الربع، ماشي نقولوش يعني النص. يعني الربع هو هذا. يعني تشدي من هنايا النص تنخدموه بهذا النص هذا كامل. يعني هاد البارتي هذه هي الربع. يعني هاد المانكه عندها في الدوره كامله عندها 96. يعني 96 غنفرقوها على 4. اختكم يعني شويه غادي نقسمها بالسنتيم هكايا، ما عندهاش مع الحساب بزاف. يعني نشدوها بحال هكذايا ونقسموها على 4. يعني هي شنو عندها يلاه 24. يعني 24 هي اللي كنكتبوا ليها في الربع. يعني نجيو عاوتاني هنا ونكتبوا 24 هي اللي عندها. تنجيو المره الثانيه شنو غنديروا الباسان. يعني الباسان ديالها اللي هو هذا يعني الحوض ديالها تنشدوه بنفس الطريقه. هانتوما نفس الطريقه حتى هو تنشدوه وتنديروا له بحال هكذايا
وخلاص ديما الواحد ديالنا عندنا هنايا تنشدو يدينا النيت هكايا، ماشي هكايا، هكذا هكا تشديها وتتحشي صبعك يديك هكايا، فهمتي؟ نتوما نهز لكم شويه الماكان باش تبان لكم مزيان. هانتي كتهزي وتتحطي بحال هاد الشكل هكذايا، هكذا باش تبان لك مزيان. بحيث تبان صافي تشدي وتديري هكا، يا اما تتقولي لها حشي يديك من لهنا ومن لهنايا باش تشوف هي العرض اللي بغات، هي اللي بغات وتتخلي، يا اما صافي هكايا، يعني راه هكا تجيها الجلابه هي هذه. وتا هي تنصدقوا تنقسموها على 4 كما قلنا. هانتوما تنقسموها على 4، يعني هي المكان ديالنا اولا السيده ديالنا عندها 28، يعني حتى هو على 4. عندنا 3 الحوايج اللي تنقسموهم على 4. عندنا البواترين اللي هو الصدر، والحزام اللي هو لا سانتور، والباسان اللي هو الحوض، باش نخدمو ديما بعاه هكا بنفس القياس. الا شنو قلنا؟ الكساف اللي بوحدهم تيتقسموا على 2. هنايا غادي نجيو كذلك الحوض نكتبو 28 بحال هذا الشكل. ودابا شنو مازالنا؟ الحزام ها هو تا هو غنشدو بحال هاد الطريقه ديالنا وتنديرو كما قلنا هكذايا، ماشي هكايا، تنشدوه وتنديرو هكا. هانتوما عندها 80، يعني غنقسموها على 4 يعني عندها 20. غنقيدوها هنايا. تقولوا ايمان جاتك هاد 20 ساهله، لحقاش 80 باينه على 4 راه هي هذيك، ما غاديش نخدموا له سنتيم مكسور. دابا شنو مازالنا لي مونش يعني تجي من البلاصه اللي شديتي فيها ديال الكتف. النوب الاولى هي اللي فاش تحطي واحد غتحطي هنايا. الكليانه اولا الشخص اللي غادي تشدي له العبار تقولي فين ما بغيتيها، يعني واش بغاتها ترواكر، بغاتها بليمونش، بغاتها هي هكايا، على حسب الطوله اختياريه. ما غاديش نحدد لك انا نقول لك لا واه، يعني هي الكليانه اولا الشخص اللي تشدي له العبار هو اللي غادي يقول لك شحال حداش بغا. مثلا حنا نقولوا حنا دابا هذه الجلابه اولا قميص غادي نقولوا عندها 59 يعني كما لقيتي الطوله ديالها هي اللي غادي تحطي، ما غادي تزيدي عليها ما غادي تنقصي. مع هذا ان شاء الله حيت غادي نفصلوا ضروري غادي نزيدوا داك السنتيم ديال الخياطه، اما دابا غادي نحطها هي هذيك، ما غادي نزيد عليها حتى شي حاجه، يعني باش نقول القياس هو هذاك. ها هي 59. وبالنسبه دابا شنو بقى لنا؟ الطول ديالها كذلك بحال لي مونش كما بغاتها هي قصيره يا طويله، هي حاجه وحده كنوصيو تنعاود حيت تكوني تشدي القياس. المهم شديه لها من هنا من الكتاف وقولي للسيده ما تحنيش، يعني حيت تكوني تشدي لها يعني تكون واقفه هكذايا، يعني ماشي انت تكوني تهبطي بالسنتيم وهي مثلا طلع عليك، الا طلعت عليك الجلابه غادي تجيك قصيره اولا القفطان. لحقاش نتوما لاحظوا حيت تنديروا هكا يعني تتقصر، يعني تجيب لك الله راه هي طويله، ولكن حيت تهزي هكا راسك يعني تبان لك قصيره. يعني الديفو ديال من اللي شد القياس راه ماشي ديك الكليانه، انت ما نصحتيهاش وما قلتيلاش خليك الله يخليك راسك هكا، يعني حيت تكون يعني تبقى هكا مستقمه ما تتبعكش انت، وريها حدا ديالها، يعني حيت تهبطي هكا وتشدي لها بصبعك وريها واش بغيتيها هنايا بغيتيها هنايا يعني تتقول لك صافي واخا. اولا كانت مرايه تتوريها لا اونفاس ديالها تتقول لها شوفي انت واش قد هكا ولا قد هكا ولا قد هكا، يعني اختياريه. يعني هذه يعني ضروري خصكم ديروها باش ما تجيكمش البياسه ناقصه في لابار. يعني مثلا تنهبطو كي بحال هكذايا مثلا وتتشدي هنايا تتقولي لها بحال دابا حتى هنا اللي قالت لك صافي تشدي عندها 1.40 متر، يعني 1.40 متر هي اللي عندها في الطوله. حتى هي تتقيديها نيشان، ما تقسميها ما تديري لها حتى شي حاجه، تتقيدي نيشان 1.40 متر بلاصه في عندك طول هكذايا صافي. هكا تنشوفوا بان القياسات ديالنا كاملين، يعني هما هادو، يعني القياس ديال الجلابه اولا القفطان هو هذا. وعلاش شنو قلنا النوب الاولى علاش تنخدموا غير بالربع، يعني ما تنخدموش بكل شيء. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون للاعجاب ديالكم، ونكون يعني حاولت نوصل لكم الفكره، وان شاء الله تكون خفيفه ظريفه عليكم.
ومازال ان شاء الله الخير القدام، مازال فيديوهات جداد كلشي ما يتعلق بالخياطه او لا غير الخياطه. وتنتمنى لي اول مره شاف القناه ديالي يدعمنا بلي كومونتير وبلا جيم، وان شاء الله وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل حاجه جديده اللي كتعلق بهاد بدينا اليغونس في كل شيء، يا الخياطه او لا غير الخياطه. ونتمنى نلقاكم فيديو جديد وتكونوا بخير وعلى خير وبسلام عليكم وسهلا في راسكم. وقبل ما نخليكم اللي بغات شي حاجه يعني تزيد تستفسر او لا نزيد نشرح لها، غنخلي لها الانستغرام ديالي الفوق. واللي كانت باغيه شي حاجه، المهم بوتيك ديال دينا اليغونس فيه كلشي ديال الخياطه، فيه بغيتي تفصلي مرحبا بك، بغيتي اي حاجه بغيتيها ما تتعلق بالبلدي مرحبا بكم الف مرحبا. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير. Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete, so complete. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بغيتكم تمشيو معايا، ماشي تشاركوا معايا، تمشيو معايا ان شاء الله. بغيت ناخذ شويه ديال الثوب باش نخدم به، وواحد المحل يعني ماشي نشكروا لكم، ولكن ان شاء الله حيت غادي تمشيو لعنده وغادي تشوفوا الكاليتي اللي عنده تبارك الله ما شاء الله غزاله وزوينه، وهي اللي كاع باش نخدم انا في المحل ديالي وتنصح بها ديما الكليان ديالي تيمشيو عنده. وما عمر شي وحده تشكات من لا من كاليتي الثوب ولا حتى شي حاجه. تبغيو تمشيو معايا يلاه معايا ومرحبا بكم. ان شاء الله يكون هذا الفيديو ان شاء الله خفيف ظريف عليكم. Have you ever met someone you could? هانتوما كما تشوفوا هنايا هذه الهبطه ديال الملاح، الهبطه ديال صحاب الكيلو كما كنقولوا. هانتوما هو راه حدا مول الزيتون. هانتوما البنات، هانتوما مول الزيتون هو هذا، ابراهيم هو هذا. هذا هو من عند من انا كناخذ الثوب كنتعامل معاه، الله يعمرها سلعه. هانتوما البنات حنا وصلنا عند ابراهيم اللي عندنا انا كناخذ تنتقدى من عنده. السلام عليكم. اهلا خويا منعم، لاباس عليك؟ كي بقيتي مزيان؟ دازتي مع الصحه ياك؟ ما ملهي ياك؟ ما جديد هذا؟ هذا الخيط واقيلا عجبته كوطون هذا مزيان. هذا عجبنا شكيلات هما هادو اللي كيخطا الدري. تبارك الله. كوليكسيون ديال هاد العام، هذه جديده، هذه باش غنخدموا ان شاء الله العام بزاف. هانتوما شوفوا البنات تبارك الله، هاد اللوينات فيهم فنين فهمتيني. كاينين هادو شحال هادي ما شاء الله غزالين هاد اللوينات. كدير هذا غزال، هاد اللوينات فنين هما هادو فيها الكوليكسيون كامله. هانتوما البنات شوفوا كلها كاينها. شحال منعم فيه من اللوينات وشحال في المشكل؟ 65 لون. 65 لون يعني هذا اللون ما كيشبه اللون. يعني دابا هذا فيه اللوينه كامله تقريبا 65 لون، نقول لك 65 رولو تقريبا. 65 رولو تبارك الله. كاين هذا ماشي شحال غزال. هانتوما البنات اللي بغى يدير جليبات، اللي بغى يدير كسيوات، دابا راه الصيف هذا، اللي بغى يتبرد. هذا النمر غزال، شحال غزال هذا، فن هذا.
كاين البنات اللي تيبغيو هكا الاخواني اللي تيبغيو يديروا كسيوات ولا قوامج ولا شي حاجه، يعني كاينين بزاف الاشكال. انا نوريك كاع يا مقتطفين. خويا كاين هادي، كاين كلهم شكيلات جداد. هادو كلهم جداد، الموديلات دابا جداد ماشي العام اللي فات. هادو جداد. لا ابراهيم تبارك الله معروف ديما بالجديد محطوطين ياك اخويا منعم، معروفين ديما نتوما لا غاني عن التعريف. ابراهيم تبارك الله ديما كيجيب شي حاجه زوينه وما كايناش في السوق. ونزيد نقول لكم البنات يعني راه الاغلبيه تيكونوا ديما عند ابراهيم وتيجيو من لهنايا تياخذوا من عنده الثوب. هانتوما البنات هادو الثوب اللي تيجي مطروز من التحتاني ياك اخويا منعم، هادو دو بياس. هانتوما اللي كيجي واحد الموديل تيجي من هنايا فيه التنبيته ولا هذا تيكون هذا لتحت هذا جديد وهذا تيكون الفوق. هانت اللي بغاه بوحدو ها هو هذاك خد حتى هو فيه قال لك 5 اشكال. هانتوما زويون هذا غزال. هانتوما الخضر، هانتوما فيهم اللوينات بزاف كاملين. فيهم تما 5 اللي يكونوا اللي تيبغي ياخذوا بوحدو ياخذوا بوحدو، اللي بغى ياخذوا هو التحتاني اللي تيولاو دو بياس راه كاينين. عندي هذا عاوتاني عندك واحد حتى هو تيبدا يمشي مع جوهره ياك؟ كلهم جوج. ديك جوهره جديده المزوقه. اييه هو هذا. هذا راكي بحال اللي شفتو عندي في المحل اللي كنت غلفت بهذاك الغوز. ها انت ها هو الشكالات ديالو راه فيه نوينات. هذا فلاش واعر زويون بزاف ديال اللي كتعطيك فكره على الموديل وصافي. انت راه فيه اللوانات فيهم شحال من لون. هما كيديروا اللوان اللي بغاو. اللوانات فيهم بزاف. بحال دابا مثلا هذا ما ديرلوش هذا البيض توركوا يبان عاد لون اخر، تقدر دير له هذا البيض هذا يبان لون اخر. شكرا منعم تبارك الله. منعم عنده اتساع الخاطر وعطينا خاطرنا اليوم وتيورينا حاجه بحاجه. هادو بلاص هذا فيه 5 د الالوان. ها انتم البنات هادو فيه قالك 5 كل موديل فيه 5. هذا فيه 5 د الالوان. فيه 5 د الالوان. هذا فيه 5 د الالوان. يعني كل موديل كل رشمه اولا كل سميه زواقه عنده فيها 5 د الالوان. يعني نتوما عزلوا اي لون بغيتو وماريوه مع اي لون. وها نتوما شوفوا جوهره. ها انت بالنسبه للعيد والعواشر رمضان كاين اللي تيبغي في رمضان قفيطنات وفي العيد ان شاء الله تخدميها بالراندا اولا بشي ولا بسفيفه وعقيدات سامبل. هذه دي جوهره غزاله حتى هي فيها اللوينات. فيها تقريبا شي 14 اللي هانتوما باش قلت لكم تجيو عند ابراهيم تبارك الله عنده كل شيء ما شاء الله عليه وعنده اتساع الخاطر تيعامل الكليان يعني معامله زوينه وما تيضرش ديما الابتسامه تبارك الله في وجه الكليان لا هو ولا الدراري اللي معاه. كاينين هادو تا هي جوهره جديده. هادو هما جداد. ها انتم اللوينات تبارك الله غزاله. واحد تيحنتك في الاخر. واعر بزاف الاشكالات بزاف. زوينه جوهره جديده هي هذه اخر ما كاين. والازمنه مناسبه ياك اخويا منعم؟ مناسبه متناوله للجميع. ها انتم الازمنه الا ما بغاش يجي عند ابراهيم مرحبا بك. ها انتم اجيو انا راه نحط لكم ان شاء الله لادغيس راه هي باينه نحطها لكم وخلاص. وابراهيم راه معروف واخا ما نحط لكم حتى شي حاجه راه تبارك الله ابراهيم راه هو غني عند التعريف. كما قالت واحد الكليانه ديالو ها هي واحد هذا واحد الكليانه تبارك الله راه كلشي تبارك الله تيشكر هذا المحل هذا عندهم اتساع الخاطر بزاف. وشكرا اخويا منعم وسمح لنا بزاف وان شاء الله نكونوا خفاف ظراف عليكم وعلى المشاهدين ان شاء الله. هانتوما هما واحد التليجه ها هي هادي خلاص كاين ما فكرتش هادي التكشيطه غزاله تجي نخوه.
ها انتم شوفوا تبارك الله كي دايره غزال حريره غزال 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 غزال. كاين اللي كيبغيها بالكريب اها وكاين اللي كيبغيها بلاصو. ها قال لك كاين اللي تيبغي الكريب تيكون بوحدو حتى ما لاصو كيبقى ولكن لاصوا تجي مع الثليجه فنه. ها انتم شوفوا كي دايره البنات فنه فيها اللوينات فنين حتى هي. ها انتم شوفوا كي دايره ها انتم كتحمق تقدري ديري هذه غير جلابه. اللي كيبغي يدير حتى جلابه تحطها ماشي ضروري يدير لها تكشيطه. داكشي غزال. ايوا ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله كنا شي عراسيه ولا شي اسبوع عندنا صار توحشنا هذا الشيء. واخا جيتي شويه في المحل مرون لا لا واخا مرون المحل واخا هكاك مقبول. شوف راه بعد النوبات الواحد واخا يكون المحل مزوق وهذا راه ما تيكونش الكليان مرتاح، ولكن حنايا عند ابراهيم ديما كنرتاحوا بحال اللي راه حنايا في المحل ديالنا. شكرا اخويا منعم وسمح لنا بزاف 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 وشكرا بزاف اخويا سمح لنا بزاف. الله يسهل عليك اخويا منعم شكرا. Feel so complete, so complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. Have you ever met someone you feel like he's the one? Have you ever loved so much it almost hurt? I wish I could. البنات نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم ويكون في المستوى ونكون ان شاء الله فتكم شي حوايج ديال الثوب ان شاء الله من عند خويا ابراهيم، ونتمنى بنا يكونوا خفاف ظرافه عليكم وما نكونوش طولنا عليكم بزاف. واللي اول مره كيشوف القناه ديال دينا اليغونس فنتمنى بانه يفعل الجرس ونتمنى منكم لي كومونتير وتهلاو في راسكم ان شاء الله في فيديو جديد نتلاقاو. يلا بسلامه وشكرا بزاف على المشاهده. البنات نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد تيتعلق كيفاش تشدي القياس. يعني الاغلبيه ديال الناس كاينين ما تيعرفش يشد القياس، يكون برا او لا تيكون في مدينه اخرى وباغي يصيفط الخياط ديالو وما تيعرفش يشدو، وكاينين الناس اللي باغيين يتعلموا الخياطه. تنوريكم كيفاش ديري تشدي القياس بطريقه سهله وزوينه وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ونقولوا بسم الله، نبداو على بركه الله. بعد قبل ما نبداو نقولوا اللهم صل عليك رسول الله. بسم الله. هذا اسمه السنتيم، يعني كاين اللي كيعرفوا كاين اللي ما تيعرفوش. يقولوا ايمان واش كاين شي واحد دابا ما تيعرفش السنتيم؟ كاينين اللي ما عندوش غرض بالخياطه. يعني كيبدا من 1 حتى ل 50 سنتيم. يعني الثوب بحال دابا تنقولوا متر و50، الا تسمعي متر و50 يعني هي هذا طوله ديال السنتيم. يعني انت كما تشوفي ها هو تيكمل ب 150، يعني هو هذا السنتيم. حيت كنجيو نشدو القياس ديما كنشدوه من لهنايا، يعني من الراس باش تشدي. تتكون بحال دابا هذه هي السيده او هذه هي الشخص اللي غنشدو له القياس هو هذا مثلا. يعني فاش تشدي من لهنايا من هذا الراس هذا وتمشي للكتاف لي سيبول من لهنايا. يعني حيت تشدي القياس تمشي من العظم للعظم. يعني بحال تنقولوا حنايا العظم عندنا من لهنايا وعندنا العظم من هنايا. يعني حيت تقيسي هكايا تلقاي عندك هديه ما هنا وهديه ما هنا، يعني هادو هما من الكتاف. يعني كتشدي بحال هكا وتشدي القياس ديالك من لهنايا لهنا. مثلا هاد المانكه عندنا عندها 40
40 هي في لي زيبول ديالها كامل. حنا فاش نجيو نخدمو ما غاديش تشدي في الثوب وتكتبي ديري 40. حنا هاد 40 تنشدوها تنقسموها على جوج هكا تعطيك يعني 20. يعني هي اللي تتقيدي، ما تتقيديش 40 كامله. هنايا بغينا نشرح لكم كيفاش هو القياس. يعني هنايا القياس هو هذا. يعني هنايا تنكتبوا هنايا الكتاف هما هادو حنا تنرمزوا لهم بال. وهنايا الربع هو تنكتبوا 1/4. وهنايا الحوض اللي هو الباسان يعني هو بي. الحزام هو سي. وهنايا الطول ال. وهنايا الكمام هو ام. هنايا هما فاش تنقيدوا هنايا كل واحد شحال عنده، شحال القياسات عنده هكايا تنكتبوا بحال هذا الشكل هكايا. يعني انا كما سبق لي وقلت لكم يعني هاد السيده هاد المانكه هذه عندها 40، قلنا حنا ما غاديش نكتبوا 40، يعني مجرد نكتبوا 20. علاش اما نكتبوا 20؟ يتلحقاش حنايا في القياس كامل ديال الجلابه كنخدموه يلاه بالربع. يعني ما يمكنلكش تحطي الجلابه ولا الثوب تحطيه نيشان هكايا. يعني الربع هو باش نخدمو. من بعد ان شاء الله فيديوهات جداد ان شاء الله باش نشرح لكم كيفاش ديروا تفصلوا، وندير لكم شي فيديو كي ديري تفصلي وغادي نشرح لكم حاجه بحاجه. يعني نتوما ركزوا معايا غير في القياس هو الاول. يعني القياس هو علاش تطلع الجلابه اولا قفطان اولا اي حاجه باش ان شاء الله تجيكم هي هذيك. يعني هنايا غادي نكتبوا القياس اللي لقينا عندها 20 ماشي 40. دابا ان شاء الله غادي نجيو للربع. الربع حيت كنشدوه بحال هكا السنتيم، وديما عندنا من هنا الراس هو اللي كنشدوه. تنجيو لهنايا السيده تنشدو لك بحال هذا الشكل هكذايا تندوروا هكا كله عليها. وشنو كنديروا؟ تنشدو هنايا وتنديروا اليد ديالنا بحال هكا تنجيبوها هنايا في الوسط الصدر ديالها بحال هكايا. علاش كنديروها؟ باش نديروها باش تجي شويه مفضفضه واسعه، ما تجيهاش مزيره. يعني بحال دابا هكايا. يعني هذا هو القياس ديالها. هانتوما كما تشوفوا معايا هانتوما. يعني هو هذا. وتا هذا عوض ما غادي نديروه على جوج، لا غادي نقسموه على 4. لحقاش شنو تنقولوا الربع ماشي نقولوش يعني النص. يعني الربع هو هذا. يعني تشدي من هنايا النص تنخدموه بهذا النص هذا كامل. يعني هاد البارتي هذه هي الربع. يعني هاد المانكه عندها في الدوره كامله عندها 96. يعني 96 غنفرقوها على 4. اختكم يعني شويه غادي نقسمها بالسنتيم هكايا، ما عندهاش مع الحساب بزاف. يعني نشدوها بحال هكايا ونقسموها على 4. يعني هي شنو عندها يلاه 24. يعني 24 هي اللي كنكتبوا ليها في الربع. يعني نجيو عاوتاني هنا ونكتبوا 24 هي اللي عندها. تنجيو المره الثانيه شنو نديرو الباسان. يعني الباسان ديالها اللي هو هذا يعني الحوض ديالها تنشدوه بنفس الطريقه. هانتوما نفس الطريقه حتى هو تنشدوه وتنديروا له بحال هكذايا. وخلاص ديما الواحد ديالنا عندنا هنايا تنشدو يدينا النيت هكايا ماشي هكايا هكذا هكا تشديها وتتحشي صبعك يديك هكايا. فهمتي؟ نتوما نهز لكم شويه الماكان باش تبان لكم مزيان. هانتي كتهزي وتتحطيه بحال هذا الشكل هكذايا هكذا باش تبان لك مزيان. حيت تبان صافي تشديها وتديري هكا. يا اما تتقولي لها حشي يديك من لهنا ومن لهنايا باش تشوف هي العرض اللي بغات وتتخلي، يا اما صافي هكايا. يعني راه هكا تجيها الجلابه هي هذه. وتا هي تنصدقوا تنقسموها على 4 كما قلنا. هانتوما تنقسموها على 4. يعني هي المكان ديالنا اولا السيده ديالنا عندها 28. يعني حتى هو على 4. عندنا 3 الحوايج اللي تنقسموهم على 4. عندنا البواترين اللي هو الصدر، والحزام اللي هو لا سانتور، والباسان اللي هو الحوض. باش نخدموه ديما بها هكا بنفس القياس. الا شنو قلنا الكتاف اللي بوحدهم تيتقسموا على جوج. هنايا غادي نجيو كذلك الحوض نكتبوا 28 بحال هذا الشكل. ودابا شنو مازالنا؟ الحزام. ها هو حتى هو غنشدوه بحال هاد الطريقه ديالنا وتنديرو كما قلنا هكذايا ماشي هكايا. تنشدوه وتنديرو هكا. هانتوما عندها 80. يعني غنقسموها على 4. يعني
ولا 20 غنقلبوها هنايا. تقولوا ايمان جات كانت 20 ساهله تلقى 80 باينه على 4 راه هي هذيك ما غاديش نخدموا لها سنتيم مكسور. دابا شنو مازالنا لي مونش يعني تجي من البلاصه اللي شديتي فيها ديال الكتف. النوب الاولى هي اللي باش تحطي واحد غتحطيه هنايا. الكليانه اولا الشخص اللي غادي تشدي له العبار تقولي فين ما بغيتيها، يعني واش بغاتها ترواكر، بغاتها بليمونش، بغاتها هي هكايا، على حسب الطوله اختياريه. ما غاديش نحدد لك انا نقول لك لا واه، يعني هي الكليانه اولا الشخص اللي تشدي له العبار هو اللي غادي يقول لك شحال حداش بغا. مثلا حنا نقولوا حنا دابا هذه جلابه اولا قميص غادي نقولوا عندها 59 يعني كيما لقيتي الطوله ديالها هي اللي غادي تحطي، ما غادي تزيدي عليها ما غادي تنقصي. مع هذا ان شاء الله حيت غادي نفصلوا ضروري غادي نزيدوا داك السنتيم د الخياطه. اما دابا غادي نحطها هي هذيك، ما غادي نزيد عليها حتى شي حاجه، يعني باش نقول القياس هو هذاك. ها هي 59. وبالنسبه دابا شنو بقى لنا الطول ديالها كذلك بحال ليمونش كيما بغاتها هي قصيره يا طويله. هي حاجه وحده كنوصيو نعاود حيت تكوني تشدي القياس المهم شديه لها من هنا من الكتاف وقولي للسيده ما تحنيش، يعني حيت تكوني تشدي لها يعني تكون واقفه هكذايا، يعني ماشي انت تكوني تهبطي بالسنتيم وهي مثلا طلع عليك، الا طلعت عليك الجلابه غادي تجيك قصيره اولا قطان. لحقاش نتوما لاحظوا حيت تنديروا هكا يعني تتقصر، يعني تيجيب لك الله راه هي طويله ولكن حيت تهزي هكا راسك يعني تبان لك قصيره. يعني الديفو ديال من اللي شد القياس راه ماشي ديك الكليانه انت ما مسحتيهاش وما قلتيلاش خليك الله يخليك راسك هكا، يعني حيت تكون يعني تبقى هكا مستقمه ما تتبعكش انت وريها حدا ديالها، يعني حيت تهبطي هكا وتشدي لها بصبعك وريها واش بغيتيها هنايا بغيتيها هنايا تتقول لك صافي واخا. اولا كانت مرايه تتوريها لا اونفاس ديالها تتقول لها شوفي انت واش قد هكا ولا قد هكا ولا قد هكا، يعني اختياريه. يعني هذه يعني ضروري خصكم ديروها باش ما تجيكمش البياسه ناقصه في العبار. يعني مثلا تنهضو كي بحال هكذايا مثلا وتتشدي هنايا تتقولي لها بحال دابا حتى هنا اللي قالت لك صافي تشدي عندها متر 40، يعني متر 40 هي اللي عندها في الطوله. حتى هي تتقيديها نيشان ما تقسميها ما تديري لها حتى شي حاجه، تتقيدي نيشان متر 40 بلاصه في عندك طول هكذايا صافي. هكا تنشوفوا بان القياسات ديالنا كاملين، يعني هما هادو، يعني القياس ديال الجلابه اولا القفطان هو هذا. وعلاش شنو قلنا النوب الاولى علاش تنخدموا غير بالربع، يعني ما تنخدموش بكل شيء. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون للاعجاب ديالكم ونكون يعني حاولت نوصل لكم الفكره وان شاء الله تكون خفيفه ظريفه عليكم. ومازال ان شاء الله الخير القدام مازال فيديوهات جداد كلشي ما يتعلق بالخياطه اولا غير الخياطه. وتنتمنى لي اول مره شاف القناه ديالي يدعمنا بلي كومونتير وبلا جيم وان شاء الله فعلوا الجرس باش يوصلكم كل حاجه جديده اللي كتعلق بهاد بدينا اليغونس في كل شيء يا الخياطه اولا غير الخياطه. ونتمنى نلقاكم فيديو جديد وتكونوا بخير وعلى خير وبسلامه عليكم وسهلا في راسكم. وقبل ما نخليكم اللي بغات شي حاجه يعني تزيد تستفسر اولا نزيد نشرح لها غنخلي لها الانستغرام ديالي الفوق. واللي كانت باغيه شي حاجه المهم بوتيك ديال دينا اليغونس فيه كلشي ديال الخياطه، فيه بغيتي تفصلي مرحبا بك، بغيتي اي حاجه بغيتيها ما تتعلق بالبلدي مرحبا بكم الف مرحبا. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير. Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete.